لو فاكر ان الشياكة عبارة عن براندات ولبس غالي، اسمح لي القول انت غلطان. الشياكة عبارة عن تريكات وقواعد لو طبقتها مبروك عليك تكسب اللعبة في اي مكان. قبل ما ابدا فيديو بتاع النهارده عايز اوجه شكر لكل اللي دعمني الفيديو اللي فات، لكل واحد حط بصمته وحط كومنت حلو بسطني وخلاني اكمل الفيديو اللي فات. وبشكر بالاخص الكومنت اللي كان باسم اياد محمود، بجد الكومنت ده كان بيعبر لي فيه عن كل الحب والتقدير، وانا كمان بعبر له عن كل الحب والتقدير وبقول له شكرا، استمر في الدعم وانا هحاول على قد ما اقدر ان انا اساعدك في الفيديوهات بتاعتي. النهارده احنا هنتكلم عن 7 قواعد لو طبقتهم اي مكان تدخل فيه هتبقى اجمل واحسن واشيك واحد فيه. مش عايزين نرغي كتير بقى، يلا نشات. اول قاعده معانا في فيديو النهارده وهو ان اللبس لازم يبقى على مقاسك. اللبس الواسع لا مؤاخذه كده بيبينك اهبل. قبل ما اكمل الفيديو، لو انت ذوقك التيشيرتات الاوفر سايز والبناطيل المقطعه والمخربشه والشعر الكيرلي والسلاسل والكلام ده كله ومش ناوي تغير من طريقه لبسك ومش ناوي تطور من طريقه لبسك، فللاسف كده الفيديو ده مش هيفيدك بحاجه. اما بقى لو انت من الناس تانية اللي لبسها كله شيك وهادي، فانت كده الفيديو اتعمل عشانك. او لو انت حابب انك تغير من طريقه لبسك، زي ما قلنا اول قاعده ان اللبس لازم يكون على مقاسك، يعني تحس ان اللبس كده متفصل علشانك. طيب هتقول لي انا ما بحبش البس لبس على مقاسي علشان بيبين تفاصيل مش كويسه، سواء انت بقى تخين او رفيع جدا. في الحالتين الموضوع مش مقبول ومش هتعرف انك تضايق هدومك وتخليها على مقاسك، لازم تخليها واسعه عشان ما تبينش التفاصيل. على العكس بقى لو انت جسمك رياضي فانت اصلا هتحب انك تضايق الهدوم عشان تبان تفاصيل جسمك. عشان كده لما اجي بنصحكم بقول لكم روحوا الجيم، انا ما بنصحكمش كده رفاهيه. الجيم ما اتعملش عشان صحتك بس، الجيم اتعمل عشان صحتك وشكلك، صحه عقلك، كل الكلام ده. الجيم مهم جدا. انا ما بنصحكش اقول لك انك لازم تنزل الجيم، انا بقول لك انزل الجيم واتمرن. تعالوا ندخل على تاني قاعدة وهي ان لازم تكون الالوان محايدة. الوان محايدة يعني الوان هادية، الوان شيك وراسية، اسود ابيض كحلي رمادي بيج، الوان كلها كويسة وهادية وبتريح العين. جو بقى التيشيرتات اللي عليها رسومات بقى مليانة وكل الكلام ده بلاش منها خالص، مش كويسة خالص. الوان فاقعة، اخضر فاتح، مش عارف بامبي موف، الكلام ده ما اتعملش علشاننا. تالت قاعدة معانا وهي ان الشوز اهم من الهدوم كلها. يعني الشوز لازم تكون نظيفة، لازم تكون كويسة، لازم تكون شكلها شيك. بلاش تلبس الكوتشات اللي شكلها غريب كده، الوان داخله في بعض وملاش اي لازمه، شكلها مش حلو، شكلها تحس انها بتاع العيال الصغار. قاعده رقم 4 بتقول less is more. هتقول لي ده معناها الاقل اكثر؟ القاعده دي معناها ان حاجات بسيطه جدا في لبسك بتخليك شيك. كل ما لبسك كان ابسط كل ما شكلك طلع شيك اكتر. يعني زي ما قلنا الوانك هاديه، لبسك هادي، قميص بنطلون تيشيرت بنطلون تيشيرت بولو وبنطلون، حاجات هاديه وراسيه. في الشتاء تيشيرت فوقيه جاكيت وتحتيه بنطلون. تعالوا ندخل على خامس قاعده معانا وهي ان الاكسسوارات القليله سر الشياكه. اكسسوارات قليله زي ساعه، حظاظه، نضاره نظيفه وشكلها شيك. لو هتلبس سلسله هتبقى سلسله رفيعه وسيمبل. شغل الحظاظات الكتير والسلاسل الكتير والكلام ده ما بياكلش عيش. سادس حاجه معانا وهي دي ممكن تكون حاجه مالهاش علاقه باللبس بس بتديك جاذبيه وثقه في نفسك احسن من اي حد في المكان، وهي ريحتك يا معلم. انا ما بقولكش انك تشتري حاجات غاليه وتنزل تصرف لك 2000 3000 جنيه في ريحه وحاجات كده مالهاش لازمه. بما اننا في الصيف فانت اقل حاجه عايز معاك مزيل عرق، ده ضروري جدا، وعايز معاك برفيوم مش لازم يكون غالي جدا. سابع واخر حاجه معانا وهي ان هدومك لازم تكون مكويه. ما ينفعش يبقى انت راجل شيك وطبقت ال6 قواعد دول وهتيجي عند الهدوم وما تكواش، بالذات لو معظم لبسك قمصان. لازم يبان عليك الاهتمام. اللي بيهتم بنفسه هيهتم باي حاجه تانية، هيهتم بالمواعيد، هيهتم اي شخص محتاج منه الاهتمام. وبس كده يا معلم، ده الفيديو بتاع النهارده. لو الفيديو فادك باي حاجه ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس وتعمل لايك للفيديو، واكتب لي تحت في الكومنت ان الشياكه تريكات مش براندات. زي ما بقول لك دايما، انسى اللي فاتك وخليك سلطان حياتك.